إذا كان 3 على س زائد 5 على س زائد 2 على س بتساوي 20، قارن بين س ولا 1/12 قسمة 4 يا جماعة. نجيب يا جماعة س زي الأول، طبعا المقام كله موحد، هجمع بس البسط. 3 زائد 5 زائد 2 بيدينا 10، يعني 10 على س بتساوي 20. لما أضرب يا جماعة تبادلي يبقى 20 س تساوي 10. اقسم طرفين على 20، حطها صفر مع صفر واقسم على 2، س هتساوي كام؟ س هتساوي نص. طب بالنسبة هنا يا جماعة كمان اليمين غلط بنص، هنا بكام؟ نص أو 1/12 قسمة 4 ربع. أقول له 1/12، القسمة خليها ضرب، يبقى 4 على كام يا جماعة؟ على 1. وأقلب الكسر اللي بعده، أختصر 4 مع 12 هيدينا يا جماعة 3. يبقى الحل عندك بكام؟ بتلت. الأكبر نص ولا تلت؟ لو عندنا يا جماعة زي كده قسمناها كده نص، ده يا جماعة نص. لكن لما أقسمها على 3 مثلا، 3 مرسيدس أهي، ده كده يا جماعة تلت، واحد جزء من 3. إذا النص أكبر أخطر ألف.